في وجه يزيد قائلة: إني لأستصغر قدرك. لم تكن زينب عليها السلام تستهين بيزيد بحسب، وإنما كانت تعلن عن نهاية الدولة الأموية بإعلان دولة حسينية أخرى. صرخت زينب في يوم عاشوراء، وصرخت الصحفية المرجعية الناطقة بنت الهدى، وصرخة أخرى في برلمان التناقضات والاختلافات، هذه المرة لصحفية أخرى تمثل صحافة وإعلام التيار الصدري، إنها الأخت مها عادل مهدي، سيصدع صوتها في برلمان المتناقضات والاختلافات. لنرى ماذا ستكشف لنا في هذه اللحظات الجميلة، فشيعوها بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن عدوهم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين، أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين. لا إله إلا الله إلها واحدا ونحن له مسلمون، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون. لا إله إلا الله وحده وحده وحده، أنجز وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. سادة الحضور، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وددت اليوم وأنا بينكم في هذا الجمع المبارك وفي هذه المناسبة الخالدة الحديث من وجهة نظر القاصر إن صح التعبير عن ما يحدث على الساحة العراقية، وأقول: لقد مرت 3 سنوات على احتلال العراق، وقبلها سنوات من التخطيط الشيطاني للمكائد والدسائس من قبل قوى الاستكبار العالمي المتمثلة بالثالوث المشؤوم. فأمريكا قد اختلقت سيناريو أسلحة الدمار الشامل للهجوم على العراق واحتلاله، وأعلنت فيما بعد وبكل وقاحة أن معلوماتها الاستخباراتية حول أسلحة الدمار الشامل والتي أدت إلى قتل الأبرياء وتدمير بلد واحتلاله بالكامل، إن هذه المعلومات لم تكن صحيحة. لقد ادعت أمريكا اللعينة أنها جاءت لإقامة حكومة ديمقراطية والقضاء على الدكتاتورية، ولكننا لا نجد سوى حكومة غير مستقلة ولا كاملة السيادة، والأراضي العراقية ما زالت محتلة، وعناصر النظام البائد وحزبه الفاشي يعودون من جديد وبحماية من الثالوث المشؤوم وبمسميات جديدة لنفس الوجوه القذرة. لقد قامت قوى الاستكبار العالمي وعلى رأسها شيطانها الأكبر أمريكا بتمويل كل العمليات الإرهابية ضد العراقيين الأبرياء، وشحذت أسلحتها من التكفيريين والصداميين وسلطتها على رقاب العراقيين بكل طوائفهم وأطيافهم. فأنا لا أعرف كيف يمكن للسيارات المفخخة أن تميز بين مذهب وآخر، أم كيف تفرق بين العراقي ابن البلد والمحتل وهم يتبجحون أنها مقاومة. سبحان الله، مقاومة ضد من؟ ضد المحتل؟ ولكننا لم نجد بين من سقطوا أشلاء لجنود الاحتلال ولم نسمع صراخهم، لم نجد سوى أجسادا ممزقة لأبنائنا وصراخ جرحانا وعويل الأرامل والأيتام وعوائلنا المنكوبة، ويتبجحون أنها مقاومة. أي مقاومة هذه؟ المقاومة كانت وما زالت هنا في الانتفاضة المهدوية، في التظاهرة المليونية والزيارة الأربعينية، في كل ما يكون فيه عز للدين والمذهب وهداية الناس وجمع الكلمة على الحق. إن الثالوث المشؤوم لن يدع الشعب العراقي ينعم لا بأمن ولا باستقرار، ما زالوا محتلين العراق. لقد أعدوا لنا سيناريو تلو السيناريو، وما أن ينتهي الآخر، والمجازر لا نهاية لها. وما تردي الأوضاع الأمنية والهموم اليومية التي يعيشها المواطن العراقي، من انقطاع الكهرباء والماء وغلاء الأسعار، وإلى ما لا نهاية من الأمور الخدمية. فالمحتل يسعى في كل ما من شأنه إلحاق الأذى بالعراقيين، وما هذا إلا محاولة تشتيت قدرات الشعب وإلهائهم بمشاكلهم اليومية، وفي مقدمتها الافتقار إلى الأمن والأمان، مما سيجعل الشعب يفقد القدرة على التفكير في إنهاء الاحتلال. ولكن هيهات منا الذلة،
فقد دخلنا العملية السياسية ونحن نؤمن أن دخولنا هو مقاومة سياسية، ونحن في مجلس النواب ككتلة صدرية تمثلكم حملنا هموم هذا التيار الجماهيري الكبير، ملتزمين ومؤمنين بثوابت الخط الصدري التي لا يمكن التنازل عنها، وهذا يحتم علينا أن نمارس دورا قياديا ومن موقع المسؤولية للدفاع عن شعبنا وأرضنا، وإسقاط مشروع الاحتلال بالعمل والمطالبة بانسحابه، أو وضع جدولة منطقية للانسحاب، وبناء أجهزتنا وقواتنا الأمنية بناء متكاملا، ووضع جدولة زمنية بذلك حتى تستلم الحكومة العراقية الملف الأمني لكل مدن العراق، وتنسحب قوى الاستكبار العالم منها بلا رجعة. وسنقف بوجه أي مخطط من شأنه المساس بوحدة العراق وتقسيمه على أساس طائفي، فالمهم هو وحدة الإسلام والوقوف ضد الاستعمار وأنصاره وضد الاتفاقات الخبيثة التي تبرم لمصلحتهم. وقد علت أصواتنا مطالبة بالقصاص من التكفيريين والصدامين البعثيين الذين استباحوا حرمة الدم العراقي والمطالبة باجتثاثهم. وقد كان موقفنا واضحا من المصالحة الوطنية، وهي رفض المصالحة مع من تلطخت يديه بدماء الأبرياء، ورفض المصالحة مع التكفيريين الصداميين عليهم لعائن الله. وسنضغط على الحكومة وعلى مجلس النواب ومن موقع المسؤولية لتحقيق الطموحات الجماهيرية وتشكيل ملامح سياسية واضحة للحكومة لتحقيق التوازن المطلوب والعدالة والأمن. وسنكون شوكة في عيون المنتفعين من الاحتلال على حساب الشعب، وسنفضح حججهم وألاعيبهم السياسية وبيان حقيقة هذه الذرائع وصولا إلى بث الوعي السياسي الجديد. فهذا العصر لن يكون فيه مجال للرضوخ أو الانخداع أو الاستبداد، هذا العصر الذي أجمع كثير من العلماء على أنه عصر ظهور، وإلا فما إصرار أمريكا على بقاء الاحتلال؟ والجواب واضح جدا، وهو أن معركتهم الحقيقية لم تبدأ بعد، وهي معركتهم ضد الإمام الحجة عجل الله فرجه الشريف. وكأني بالمولى المقدس في مسجد الكوفة يحذر من أن تأسيس ما يسمى بقوات التدخل السريع وافتعال حرب الخليج وملء المنطقة بالبوارج الحربية ما هو إلا تحسب لظهور الإمام المهدي عجل الله فرجه الشريف، كما أن له ملفا كاملا وضخما في البنتاغون حتى قالوا إنه يفتقر فقط إلى الصورة الشخصية له عجل الله له فرجه الشريف. وأنا باعتقادي القاصر إن بن لادن، الزرقاوي، الظواهري وأبو حمزة المهاجر وغيرهم ما هم إلا شخصيات أعدت وجندت في البنتاغون لإظهارها كقيادات إسلامية، ولكنها تنفذ مخططا لتشويه الإسلام ونفور العالم من هكذا قادات ليتم التثقيف على رفض ظهور أي قائد إسلامي كالإمام الحجة عجل الله فرجه الشريف. وقد قام الشيطان الأكبر بقيادة قوى الاستكبار لمحاربة أولئك المرتزقة الذين جندتهم لتشويه الإسلام تحت عنوان الحرب ضد الإرهاب، وبالتالي فإن أي قائد إسلامي سوف يظهر فهو إرهابي لا بد من القضاء عليه، وهذا ما سوف تقوم به. فحين يظهر الإمام لا بد من محاربته، لأنها تعلم علم اليقين أن نهاية جبروتها وظلمها على يديه الشريفتين. أيها الأخوة، إن كل تلك المؤامرات التي يقوم بها الثالوث المشؤوم والذين باعوا دينهم ووطنهم له من أجل منافع دنيوية سيجعله الله سبحانه وتعالى حسرة في صدورهم ووبالا عليهم، ويجعل نتائجها إلى مصلحة الدين وشريعة سيد المرسلين. وقد رأينا ما حققته الانتفاضة المهدوية من نصر وعزة للمؤمنين وهزيمة وخذلان للمحتلين. وقد أثبتت الانتفاضة المهدوية كذب من زعم أن انتظار الشيعة هو السبات لحين ظهور الإمام عجل الله فرجه الشريف. وأثبتت الانتفاضة المهدوية بقائدها بجنودها بشهدائها الأبرار أن الجهاد في سبيل إعلاء كلمة الحق غير منحصرة في ظهور الإمام، بل هي موجودة في كل زمان ومكان، بل هو التمهيد لدولة الإمام عجل الله فرجه الشريف. وإن كل اعتداء سيوجه ضد الإسلام والمؤمنين كما يحصل الآن في العراق وفلسطين ولبنان وأي دولة مسلمة فإنه يطور المؤمنين بفضل الله سبحانه وتعالى عقليا ونفسيا وإيمانيا، ويفتح عيوننا على حقائق كان يمكن أن تكون مجهولة فيما سبق. وهذا كله بسبب شجاعة وعزة وقوة الحوزة الناطقة والمذهب متمثلة بالمولى المقدس رضوان الله تعالى عليه والسيد مقتدى الصدر أعزه الله، فمن خلالهما تعلمنا كيف نجتمع بملاييننا لأداء صلاة واحدة متحدين كل قوى الشر والطغيان تمهيدا للظهور الشريف. وسيكون يوم المظلوم على الظالم
أشد من يوم الظالم على المظلوم، وسيكون مصير الثالوث المشؤوم كمصير الهدام، وسيكون صبرنا أكثر وإرادتنا للهدف الحقيقي أعظم مهما كانت بشاعة ظلمهم، إلى أن يفتح الله علينا بظهور قائم آل محمد عجل الله فرجه الشريف. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.